مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير، شاف امين دائما يجيكم في قناة الوطنية TV على المباشر، نخدموا معكم une émission سويله live. وحبيت دير لي dédicace. La dédicace pour مايا والي. مريوم بنت الحومه. Dédicace ليك مايا. كاين عندنا واحد الطنبوله. ارسلوا SMS على الارقام اسفل الشاشة. والفائز يربح معنا 50 مليون. OK، طنبوله 50 مليون. احنا ماذا بينا نقولوا للمشاهد الكريم اللي راه يتابع فينا. الوطنية مدايرين طنبوله. باش تشاركوا c'est super simple. يعني ما عليه غير يبعث un message في الارقام التالية. صح تربحوا 50 مليون. مليون. شنو دي حكاية الطنبولة؟ ياكم تسرقوا في الناس، راكم des escrocs. ما ديت والو من هاد الدنيا انا. 50 مليون. انا عندك دليل، عندك دليل، عندك دليل، عندك دليل. يهضر معاك، انا ما هضرت معايا دوك الطنبوله، يهضر معايا. انا ما نلونسيش، حبيت تلونسيها روح انت. ما تقلقش خويا، سمعت السيرو شكون يقول حبس، ما تشدنيش هكذاك خويا، دقيقة ما تشدنيش. شو كانت هذه؟ انا ما نباشيون. كنا في les galas تشينا في قنبوله دوك. ما نديرش دوك نفرغ له القدرة هذه فوق راسو. عطاني 30 مليون. عباك من l'entraînement، والله غير جاي مقلق انا. Troisième partie. يا طاكي هذا صاحبي، انت جيت محرش ولا ما فهمتش؟ صاحبي ما تهضرش معايا كاع انت يا. أقوى برنامج كاميرا خفية حكمناكم قاع، الموسم الثاني في رمضان على الوطنية TV.